باهي. آخر حاجة باش نفهموها تبع الناس الراوت وتبع الراوت بصفة عامة. أول حاجة حكاية المنيو من بكري قلت لكم ولات المنيو نكتبوها مرة برك كنا نجمو نعملوها بيان سور في الفيرسيون الأولى تاع لي راوتس كنا نجمو نزيدو هوني منيو باش يظهر مع لي روت الكل اللي كنا حاطينهم هذيك بيان سور. ودايوغ جوست بور مونتري كو نجمو أي حاجة معناها نحطوها هوني تظهر مع أي روت هوني. دونك معناها vous voyez que j'ai hello quel que soit الراوتس اللي باش نعملها باغ اكزومبل كان نمشي لستودنت تظهر لي hello encore une fois. J'ai fait la même chose le teacher route زدت hi in hi I'm in teacher route. donc باش نشوفها اسكو تظهر ولا لا avec tous les composants. هاي تظهر في الهوب تظهر في my tasks وتظهر في HTML. donc جوست حبيت نوريكم اللي الراوت كي يعيط كومبوزون كأنه يعيط له في وسط معناها في وسط هذا الكل. برضو معناها كيف نعيط الكومبوزون تاع هالو كأنه باش يعوض البارتي هذه معناها باش يرندري هذا ومن بعد باش يرندري الكومبوزون. آخر حاجة الانتيغي اللي احنا زدنا هوني اكزاكت كان زدنا حطينا اكزاكت هوني راهي ما مشيتش ما مشي حتى شيء. دونك تيتشر يمشي التيتشر هلو اوكي اما ما عندنا حتى كومبوزون كي va être rendu. علاش؟ على خاطر ما عندناش كيفاش نفسره على خاطر في تيتشر على خاطر في تيتشر على خاطر في تيتشر راوتس ان فيت plutôt في app كي حطينا exact donc نكتب any teacher slash tasks il va pas passer cette étape. كي نحيلو exact باش يتعدى l'étape اللي بعد يمشي ل teacher routes وهوني il peut encore exécuter معناها les routes هذوما باش يلقى à quel route il correspond. donc كان تحبوا تخدموا نعاود كان تحبوا تخدموا des nested routes لازم الراوت نتاعكم الأولى ما غير exact. Voilà, j'espère que ça va vous aider à faire vos projets. توا ولاو عندكم tous les éléments pour commencer à faire le projet. Surtout que في le projet, on vous demande pas d'utiliser une API, mais une simulation de l'API. Donc نجموا تعملوا un document كيما هكا فيه les données نتاعكم الكل وفيه les fonctions. Bien sûr, plusieurs documents كيما هكا واحد لاهي باللي livres واحد لاهي باللي utilisateurs, etc. Vous allez simuler les opérations. toutes les opérations possibles تاع الكروت وتاع الميتي بصفة عامة. Mais quand même, je vais préparer une dernière partie كيفاش تنجم تكونكتي مع API donc on va la faire dans la dernière partie de ce cours.